بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، bonjour bonjour. اليوم جيت لكم بزوج وصفات. الاولى c'est une entrée, une salade toute simple ب les sardines en boîte، وهذا c'est un gratin sous forme de lasagne. بصح واش هي ما تتبعوا la vidéo, vous allez savoir واش درت فيه لداخل. نتمنى لكم شهية طيبة. Voilà، وليت معكم باش نديرو هذاك le gratin. نحتاجو له باذنجان، viande hachée، بصل وثوم، tomate fraîche، بطاطا. بطاطا قصيناها هكذا en rondelles ولا كيما تحبوا، ovale ولا هكا، ونقليوها. هذا باذنجان، les aubergines نحطوهم في ال four باش يرطابوا، وهذه نقليوها شوية مع بصل وثوم، و la viande hachée تاعنا نقليوها ثاني مع البصل والثوم. ندير انا هاد المرحلة كاملة ونرجع ان شاء الله معكم. Bien sûr البيضنجان غسلوه ومسحوه باش هكذا من بعد ما تقيلوش تزيدوا تحطوا فيه في الماء. Voilà، حنا نغسلوه ونمسحوه. Voilà، وليت معكم باش نديروا la salade. La salade قلنا لازم la laitue, bien sûr les feuilles vertes. راح ندير معاها البصل، طماطم، نوريكم parce que الواحد ما كانش. حندير un oignon, une tomate، حبه بصل، حبه طماطم، خيار. انا je préfère نحطو ما طايبش، وانتم تحبوا طيبوه طيبوه، بصح انا نحبو هكا خير، الفوائد تاعو يقعدوا. زيتون، عندي حبه بيض باش نديكوري، عندي سردين تاع la boîte. هذا باش نقول لكم كي عندكم la sardine en boîte وما تلقاو ما ديروا معاها، ديروا لها une salade ولا تحطوها وحدها هكاك. عندي معدنوس وعندي du thon، عندي هذه تاع la mayonnaise كي تخلص لكم parce que ما نقدروش نخرجوا la mayonnaise اللي كانت لداخل. هنا ندير فيها la vinaigrette، نحط الزيت، الخل، الملح، فلفل الكحل، enfin une vinaigrette نحطوها pour récupérer la mayonnaise اللي كاينه لداخل. Voilà، نبداو على بركة الله. نتوما دوك لا واحد هذا la salade تحبوا دي تخليوها كيما راهي كبيرة خليوها، sinon on la découpe هكا. Voilà، on la découpe بعد ما غسلناها مليح bien sûr، والماء الاخر نحطوا له شوية خل باش كاش ما كاين des insectes ولا يخرجوا، parce que يتخباو هذوك الحشرات الصغار. نزيدوا عليها البصل. Voilà، نزيدوا البصل، نزيدوا la tomate، نحطوا l'oignon la tomate، نحطوا les olives. هذا نخليه من بعد ما نخلطوش parce que يطلق لنا يطلق la couleur تاعو. Voilà، نحطو هادو هاك، نزيدو نفرغو ال thon، نفرغو la boîte de thon، نحطو شوية معدنوس. Voilà، ملح، فلفل كحل، ونحطو la vinaigrette. بسم الله. خلطو مليح، خلطو مليح هاد la salade، نخلطوها مليح باش تدخلها la vinaigrette مليح bien bien bien. ندوقو نشوفو الا كان ما خاصها ملح نزيدو، الا كان ما خاصهاش c'est bon. Déjà كان الواحد الخل وحدو. المهم je vais dresser انا ma salade، نرجع معكم. Voilà، درك رجعنا باش نديكوريو la salade تاعنا. نجيبو le rond هذا نحطوه في النص، نحطو له هذاك ال betterave باش هكذا ما تخلطش مع les couleurs، ما يتخلطوش. نفرغوه هكا، نعمرو هاد le rond. Voilà، راني عمرت le rond bien sûr. نحطو له la vinaigrette parce que هو ما خلطنالوش la vinaigrette. بسم الله، نحطو له شوية vinaigrette منا هكا. دركا نرجعو la salade اللي خلطناها هذيك، نحطوها tout autour. نحطوها هكذا، بعد on va la décorer. حنا نحطوها pour le moment، من بعد نسقموها، ما نخليوهاش هكا مخربطه. Voilà la salade تاعنا elle est prête. نزيدو لها شوية معدنوس. باش نبهيوها encore beaucoup plus. Voilà ولينا باش دركا الباذنجان نحلوه، نحيولو la peau هادي، نحيولو القشرة ونقلبوه يطيب مع الطماطم و la viande hachée والبصل. قشروه او يتقشر facilement. نقشروه هكا، نحيولو القشرة. بعد ما نقشروه نقطعوه هكا رقيق ونقلبوه، يطيب مع اللحم قلنا و la viande hachée و la tomate، نقطعوه مليح. Voilà نقطعوه رقيق ونقلبوه مع la tomate و la viande hachée. Voilà درك ولينا باش نخدمو ال plat تاعنا. فرشو بطاطا هذيك اللي قليناها ديروها fraîche، سما لي كيما les lasagnes بصح بالبطاطا. نديرو fraîche نفرشو كامل. انا قليتها وانتم تحبوا ديروها خضراء libre à vous، صح وشي وانا حبيت نقليها. Comme البطاطا هذه درك تاعنا تخوف، ساعات تلقاها طيب ساعات تلقاها ما طيبش، mais de préférence قلت نقليها خير. درك نهز voilà، قلنا نحطو la farce هذيك viande hachée و باذنجان les aubergines، نديرو une couche، نحطو لها fromage اللي عندكم. كنزيدو نديرو une couche تاع بطاطا. نكمل انا la couche تاع البطاطا ونرجع. Voilà دركا نزيدو نديرو la couche. Bon خصنا je débarrasse le pan parce que il est vraiment petit. Voilà نزيدو نحطو la viande hachée من فوق، فروها كامل. Ça y est درنا les couches تاع البطاطا c'est bon كامل هكا. دركا نحط المعدنوس، نزيدو نحط ال fromage، voilà دوك نكمل الفرماج ونرجع. دركا جيبو soit زيتون كحل ولا زيتون اخضر، انا راح ندير الكحل parce que الخضر مالح بزاف، ولما ديرو كي طيبو يبقى صامت ولا تحطوه في الماء يبقى صامت. نحب الكحل انا نديكوري بيه، ça donne une bonne décoration ويجي بنين. دركا نحطو ال plat تاعنا في le four. Voilà notre plat fin prêt. Il reste qu'à décorer avec un petit peu de persil. نتمنى لكم شهية طيبة، j'espère تجربوه ويعجبكم. مع السلامة، إلى الملتقى إن شاء الله. شهية طيبة.